السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة أم بشرى. دعت إدارة مولودية الجزائر المهاجم خير الدين مرزوقي للجلوس إلى طاولة المفاوضات من أجل تجديد عقده مع الفريق الذي سينتهي بنهاية الموسم الجاري، رغم تحويله إلى عنصر بديل في تشكيلة المدرب باتيس بوميل خلال الموسم الحالي، إلى أن ابن عين الدفلة أبان عن فعالية كبيرة أمام المرمى خلال الدقائق القليلة التي كانت تمنح له في كل مرة، حيث سجل 7 أهداف وقدم تمريرة حاسمة، الأمر الذي شجع إدارة الرئيس حكيم حاج رجب على تجديد عقده، خاصة في ظل ندرة الخيارات الهجومية التي تقترحها البطولة المحلية. وبات مرزوقي صاحب 31 سنة نموذجا وعنوانا للصبر والتحدي، حيث عرفت مسيرته العديد من المشاكل والعقبات، فاللاعب الذي كان انطلاقته الحقيقية من فريق سريع غليزان في 2015 وواجه أزمة كبرى كادت تعصف بمشواره الكروي في عام 2016 بعد التحاقه بصفوف مولودية الجزائر، وهذا عندما سقط في كشف المنشطات.